عليكم السلام أحبتي، هذه الحلقة رقم 590 من برنامجكم وعظات قرآنية، ولا زلنا في موضوع الصلاة الشيطانية للخلفاء الفاسقين. وكانت صلاتهم الشيطانية تسوغ لهم الاعتداء والظلم وهذه الفتوحات وما يسمى بالجهاد عندهم. يلفت النظر أن لغاية دلوقتي لما واحد يعتدي يقول لك الله أكبر. يعني منظر شفته على اليوتيوب، مجموعة من الأراذل الناس بيهاجموا سيدة قبطية وبيعروها وبيقول لك الله أكبر. الجماعة بتوع داعش بيقتلوا وبيذبحوا وبيسبوا وبيغتصبوا، بيقول لك الله أكبر. أول ناس عملوا هذا كان الصحابة الفاسقين وأئمتهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، كانوا بيهتفوا الله أكبر وهم بيعملوا كل المصائب اللي بيعملوها. يعني يستخدمون اسم الله جل وعلا وهم يرتكبون كل هذه الجرائم. نذكركم أن المؤمنين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم، لما يذكر اسم الله يخاف. لكن دول بقى الذين يعبدون الشيطان وأولياء الشيطان يستخدمون اسم الله يهتفون به عندما يرتكبون أفظع الجرائم. شوف يا سيدي، نستشهد بقى بالحاجات بتاعته. يقول لك كان عمر إذا اجتمع الجيش والمسلمين أمر عليهم كذا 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 وقالوا سر باسم الله. طبعا احنا قلنا الكلام ده قبل كده. واقتتلوا قتالا شديدا، والراجل قال لك قد الله من هزمتني إن هزمتهم فعلي ألا أستبقي منهم أحدا، بيذكر اسم الله. وفي القادسية يقول لك وبات سعد بن وقاص بليلة لم يبت مثلها، ورأى العرب والعجم أمرا لم يروا مثله قط، وانقطع الأخبار والأصوات عن سعد رسم، وأقبل سعد على الدعاء بيدعي ربنا. تخيل بقى واحد كافر مشرك معتدي ويدعي ربنا. ويقول لك وأعلم الناس أنه قد استخلف خالدا وإنما يأمرهم خالد فسمعوا وأطاعوا، وخطب الناس يومئذ ويوم الاثنين المحرم سنة 14 وحسموا على الجهال وذكروا ما وعدهم الله به من فتح البلاد إلى آخره. ذكروا ما وعدهم الله. وبعدين يقول لك أمر سعد الناس بقراءة سورة الجهاد إلى الأنفال. وبقى نخش بقى في موضوع التكبير. يقول لك في فتح حمص فناهدهم المسلمون، يعني هاجمهم المسلمون فكبروا تكبيرة الله أكبر. طبعا هم يعتدون. فانهدم كثير من دور حمص فكبروا ثانية فأصابهم أعظم من ذلك. يعني بيستخدموا اسم الله في إرهاب وإرعاب الناس الغلابة اللي بيعتدوا عليهم. بيقول لك فادخلهم الزيني المدينة ولا شرقهم وبياتهم نعيم بياتا، يعني هاجمهم بالليل فشغلهم عن مدينتهم فاقتتلوا وصبروا حتى سمعوا التكبير الله أكبر خافوا فانهزموا فقتلوا مقتلة عدوا بالقصب. يعني كانوا بيعدوهم بقى بالإيه؟ بالجملة. يعني طبعا لا ننسى أن أنت حين تدخل في الصلاة تقول الله أكبر لتزداد خشوعا، فالواحد يقول الله أكبر يزداد خشوع. لكن أولئك في دينهم الشيطان يقولون الله أكبر ليزدادوا إثما. يقول لك ذكر يوم عماس فحين رآهم كبر وكبر المسلمون وتقدموا وتختبت الكتائب إلى آخره. ولن فانترب حتى إذا خالت القلب كبر وكبر المسلمون. قال لك الله أكبر والله، يعني في الأول الله أكبر، ولما دخلوا في جوه قال لك الله أكبر. وجعل القعقاع كلما طلعت قطعة من أصحابه كبر وكبر المسلمون في كل حاجة. يقول لك رواية تانية فدخلوا في السرب والناس من خارجها فلما دخلوا المدينة كبروا فيها وكبر المسلمون من خارجها وفتحت الأبواب. ساعة لما يهتفوا يقول لك الله أكبر كلهم الناس ترتعب. ده بقى شغل شيطاني.
وفي موقعة القادسية بيقول لك فلما فرغ القراء من قراءة سورة الأنفال قال لم تعدوا الزموا مواقفكم حتى تصلوا الظهر. خد بالك الصلاة هنا في صلاتهم فإني مكبر تكبيرة فكبروا معي. لما يصلي هيكبر، ده بقى اللي هي إيه؟ ساعة الصفر. فسمعت سنة فكبروا والبسوا عدتكم، ثم إذا كبرتوا الثالثة فكبروا ولينشط فرسانكم، فإذا كبرتوا الرابعة فاسحفوا جميعا. يعني إذا بقى التكبير هو بقى عبارة عن مراحل القتال. وقولوا لا ولا حول ولا قوة إلا بالله. فلما كبر سعد الثالثة برز أهل النجاة فانشبوا القتال، والمسلمون ينتظرون التكبير الرابعة من سعد، فاجتمعت حلب وكبر سعد الرابعة وزحف إليه المسلمون. إذا بقى التكبير هو اللي بيدل على مراحل القتال والزحف إلى آخره. تكبير الله أكبر يستخدم أسوأ استخدام. يقول لك ولما اشتد القتال وكان أبو محجن قد حبس وقيد فهو في القصر، فصعد حين أمسى إلى سعد يستعفي إلى آخره. أهم شيء إن هو أبو محسن ده كان راجل، أبو محجن ده كان راجل شاعر وكان خمرجي، وبعدين جه حبسه سعد بن أبي وقاص، فشاف الناس بتحارب وهو كان فارس فزعل وخد على خاطره. وبعدين قال لمرات سعد طب خليني يعني أطلقي سراحي وأنا هروح أحارب. فأطلقت سراحه وراح الراجل يحارب. وبعد كده شافوه ناس بتحارب فكبروا. فالتكبير بقى كان هو يعني استخدام سيء لاسم الله جل وعلا في أفظع عصيان لله جل وعلا. فالتكبير وتكفير الآخر، وبين بعد كده الصلاة، تأدية الصلاة، كلها عبارة عن استهزاء بدين الله جل وعلا وبذات الله جل وعلا وبرسوله عليه السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي ونرجوكم لحظات قرآنية وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير ولايك. وعليكم السلام.